Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. في الفيديو ديال اليوم غادي نشارك معكم هاد لو كالندريي د لافون. بقاو معايا حتى الاخر غادي نحل كاع لي بواط في مره. المهم دابا غادي ندوزو لوفرتور ديال لو كالندريي د لافون ديالنا. كيف ما قلت لكم فهو ديال ريفولوشن. دونك غادي ناخذ واحد اللعيبه باش غادي دونك لي زامي غادي نبداو لوفرتور ديال لي بواط ديالنا. غادي نبداو بالاولى نشوفوا شنو غادي نلقاو فيها. هذا سي ان غلوس على ليفر. شوفوا لا كولور شحال زوينه عجباتني. كنت نيت باغا نشري بحال هاد لا كولور. غادي ندوزو لا دوزيام نشوفوا حتى هي شنو غادي نلقاو فيها. كيبان بحال ان اشانتيون ديال ان بارفان ولكن هو سي ان جيل ا سورسيل. il est transparent. كان خاصني باسكو كان عندي واحد اي بدا كيسالي. ها هو. غادي ندوز لا تروازيام ونشوفوا حتى هي شنو غادي نلقاو فيها. ابوطرافي شنو غادي نلقاو؟ شي حاجه طويله ما عرفتش. غادي يكون شي جو سي غادي تكون شي حاجه ما عرفتش علاش هادو ما كيتحلوش دغيا. حليته. نشوفوا هذا شنو هو. بلي فيه واحد لا كولور شويه في شكل هذا. c'est un fard à paupières liquide. La quatrième انا كنقول c'est un rouge à lèvres. ما عرفتش نتوما شنو كتقولوا. c'est un rouge à lèvres. La même référence que هاد le gloss. بجوجهم ادور. زوين والله الا كنت باغا نشري هاد اللون ديال لاكر. فين وصلت دابا؟ خصني لا سانكيام. نشوفوا لا سانكيام كتبان شي حاجه طويله. غيكون حتى هو شي غلوس ولا شوف. شوفوا شنو غادي نلقاو فيه. سي ان كريون مي ديالاش ما عرفتش. سي ان ايلاينر. حتى هو كنت باغا نشريه. كاع داكشي اللي كنت باغا نشري كاين في هذا الكالندريي. وصلنا نشوفوا النمره 6 شنو غادي نلقاو فيها.
ما كتخرجش ما كتقرقب، خلعاتني ياك مخاويه. فيها ان شوشو زوين عجبني. دابا غادي ندوزو لابواط الجايه نمرة 7. غادي نشوفو شنو غادي نلقاو فيها. يمكن يكون ان روج على لافغ واقيلا، حيت جاتني قصير مي ما عرفتش. حنا غادي نشوفو شنو غادي يخرج لينا. والله لا روج على لافغ. ما فيهش، فيه كيوبيد، لا ريفيرونس ديالو كيوبيد ولا كولور شويه بحال هذا اللي دايره شويه. غادي نشوفو هادي 8 شنو فيها. ما عرفتش، حاولت ندوفيني مي ما جاني والو في بالي. ما كتحركش داكشي علاش. سي اون بيتيت باليت وينو. معرفتش كيفاش كيديروا لهاد اللعيبه باش يبان داكشي مزيان، ما كنعرفش نحلها. شوفوا لي كولور زوينين بلا ما ندير هكا كيبان. المهم لي كولور زوينين عجبوني. نشوفوا 9 ما كيتحركوش، دايرين فيهم واحد اللعيبه كتحبس داكشي اللي كاين لداخل. فيها واحد البواطه مدوره ما عرفتش شنو هي. فاراجو، سي ان فاراجو. ما عرفتش واش هاد لا كولور غتجي معايا ولا لا. حقا راني شريت هاد اللعيبه باش تبقاو تسمعوني، متبقاوش تصدعوا لي راس تقولي ما كنسمعوكش. المهم غادي نحلو عسرة نشوفو شنو فيها. كيبان حتى هو بحال شي كلوس ولا جو سي با. المهم نحلوها ونشوفو. نتوما خمو حاولوا نتوما تفكروا شويه. اي سي ان كلوس. اوه زوين. لو نمرة 11 شي حاجه خفيفه وكتقرقب بحال السطل، ما عرفت شنو هي. نشوفو شنو هي. سي ان كريون ولكن ديالاش كرايون ا سورسيل. ويلي لا لا ما عرفتش مزيان غيجيني هكا كيبان كلير هكا كيبان مزيان. مهم جمع حلباني زوين لحد الساعه حتى حاجه ما زعما ما صدقات، زعما ما غاديش نستعملها، ما عرفتش نعبر. المهم هادشي كامل اللي حليت دابا غادي فهمتوا محتاجاه وغادي نستعمله.
دونك نمرة 12 غادي نشوفو شنو غادي نلقاو فيها. فقسوني هاد البواط ما كيبغيوش يتحلوا. انا ما كيعجبنيش نقطع وداكشي. اي توعد صبعني. دابا هادي ما عرفتش شنو فيها. باز ابوبير، هادي سي اون باز كدير هنا باش كديري الفاغ ابوبير اختي. المهم هادي حتى هي مزيانه. غادي ندوز، ما عقلت كاع فين وصلت. 12 دابا غادي ندوز ل 13. شوفوا 13 شنو فيها. حنا دابا قاعدين نحلو في لي بواط نشوفوا اش غادي نلقاو. ما خرجتهاش باش ندوفيني شنو وسطها. المهم هادشي اللي وسطها مبغيش يخرج بعدا. هذا ما عرفت شنو هو، بحال ان كريون غليظ جو سو با ديالاش. دونك هذا خرج ليا ان كريون ديال لي سورسيل مي il est transparent. ما غير كتفيكسي به، تقدروا تقولوا ان فيكساتور بحال الشكل ديال داك لو جيل. حكني هنا نحك، سمحوا لي نحك صافي حكيت. ما قلتش فين وصلت. ربعتاش. نشوفوا 14 شنو فيه. ما بغاش تخرج. ما عرفت شنو هذا. illuminateur c'est un highlighter هذا. ما شفت هادشي مشتت هنا. المهم زوين، ما بيش ما عجبنيش بزاف مي بون خصني حتى نجربو. عاد نرد عليكم. 15 نشوفو 15 شنو فيه. باش تحل. خرج لمك. واو هذا جو بونس حتى هو هذاك الفاغ بوبيير. سي ان فاغ بوبيير ليكيد اكزاكتومون. شوفوا لا كولور ديالو نحاسي. شوفوا نمرة 16. افوتر افي شنو يكون فيها؟ ما عرفتش. انا مبقاش عندي تفكير دابا مشى. ما عرفت شنو وسطها. انجلوس كيوبيد. دابا هذا فهمت. هذا مع هذا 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 مع هذا. هادو سميتهم ادور وهادو سميتهم كيوبيد. دونك كدير هذا وتعاود فوقو هذا. دابا فهمت. المهم غادي نشوفو هادي شنو كاين وسطها. غيكون وسطها حتى هي شي واحد فحالهم ولا لا. كيعجبني هذا بزاف. سي ان غروس ا ليفر ترانسبارون
ديال كل نهار، فهمتو داكشي كيعجبوني هادو. دابا لقيت جوج، اتوندي، لقيت هذا وهذا زوينين كيعجبوني بزاف. 19 يكون شي فارا بابيغ عاوتاني. بودغ ليبر بيكينغ باودر هادي. لا علاقة معايا، ما عرفتش، المهم خصني نجربها، عاد غادي نشوف. درنا 19 دابا 20، غادي نشوفو 20. الي توت بيتيت، ما عرفتش غيكون فيها شي حاجه كتقرقب بعدا. قالك داكشي اللي كيتقرقب يعني ما خاوي فحال الصدل، بحال بنادم اللي فيه كثرة الهضره، سوقو خاوي. ان بيتي بانسو، زوين صغيور. شوفوا هادي نمرة 21 شنو فيها. تحلي ليا دغيا عافاك، متعصبينيش. حليت بوها. un crayon à lèvres. Exactement, c'est un crayon à lèvres. هكا كيبان حسن، حتى هو بحال هادوك، بحال هادو جو بونس. نو مغمق. ما حليتش 17، زقلتها جو بونس حتى هي وسطها ان بيتي بانسو حيت كيتقرقب. نسيتك، سمحي لي. exactement c'est un petit pinceau. regardez زوين عجبوني. هذا جو سي با، تقدروا ديروا بيه حجبان ولا شي لعيبه هكا. هذا ما عرفتش شنو نقدر ندير به. ايوا ندوزو ل 22. طاحت لي هادي، رجع يا حبيبي رجع. الوغ كيف ما كتشوفوا بقاو ليا 3 بواط غادي نحلهم دابا. ما سخيتش، مكرهتش كون كانوا كتر. مهم غادي نحل هادي لا 23. مالوغوزمون ما فيهاش شي حاجه اللي انتريسونت، فيها ان بتي ميغوار اللي انا ما عندي ما ندير به. مي بون نشوفوا هادي نمرة 24. بغاش تحلي سقسوني اليوم. مهم هي تحلات، فيها واحد لو بانسو اخر. دونك كيف ما كتشوفوا هنا بقات ليا لا ديرنيير بواط واكبر وحده. كنقول ان فيها اون باليت. exactement c'est une palette. فيها هاد لي زيتوال زوينين. مهم تشوفوا لي كولور زوينين، تا هما لي كولور عجبوني. كنت باغا نشري اون باليت فيها لو بلو وداكشي هادشي.
المهم شويه قريبه لهاديك لا بيتيت، لا هاديك لا بيتيت باليت الاخر هادي ما عرفتش جاوني اقرب لبعضياتهم بحال هادي بنت هادي. المهم ما كرهتكم كانوا مازال بزاف لي دونك لي زامي كيف ما كتشوفوا حليت كاع لي بواط ما بقى والو. الصراحه هاد لي برودوي كاملين اللي لقيت عجبوني ابار داك لو بتي ميغوار اللي جاني زعما غير داروه كون داروا شي حاجه اخرى احسن اللي غادي نستافدوا منها. اللي عجبني بزاف هما هذوك لي فاغا بوبيير ليكيد عجبوني زوينين. لي بانسو تا هما صراحه كلشي زوين بزاف الحوايج كانوا خاصيني سانسيرمون لقيتهم فيه وصافي هادشي اللي كاين. جيسبر تكون عجبتكم لا فيديو ويكون يعجبكم زعما هاد الفكره اللي بارطاجيت معكم. صافي هادشي اللي كاين، نتلاقاو في لا بروشين فيديو. ما تنساوش بارطاجيوها ولا كنتو اول مره دخلتوا لاشين ديالي ابونيفو باش بقاو يوصلوكم لي فيديو ديالي. هادشي اللي كاين، نتلاقاو في لا بروشين فيديو.